حب من أول حياته همي اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري. حب من أول حياتي همي اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جايلكم بفيديو جديد، بس قبل ما ابدأ الفيديو بتاعي حابة ارحب بكل الناس الامارات اللي دخلت القناة جديد. بجد اشتراككم ده على راسي من فوق. وطبعا برحب بالامارات اللي معايا من قبل كده مكملين بلايكاتهم وكومنتاتهم. بجد ربنا يخليكم ليا يا رب، يديمكم في حياتي العمر كله، اللهم امين. بصوا يا بنات، عايزه اقول لكم ان انا بحبكم جدا جدا جدا، وبجد متشكره جدا جدا على كل الناس اللي ادتني في الفيديوهين اللي فاتوا لايكات وكومنتات وتشجيعات. بجد ربنا يخليكم ليا يا رب، ويجازيكم كل الخير عن كل حاجه حلوه بتعملوها عشاني. بصوا بقى، نقول بسم الله ونبدا الفيديو بتاعنا القمر ده. بس مبدئيا كده عايزه اقول لكم، عشان انا بصوا صريحه معاكم جدا جدا، الفيديو ده على فكره فيديو كان قديم وكان متمنتج عندي ونزل على القناه، بس انا حبيت ان انا امنتجه من اول وجديد، لان الفيديو بصراحه حاسه كده ان هو ما اخدش حقه. هو فيديو حلو جدا جدا بصراحه ومشجع جدا. وعايزه اقول لكم ان الفتره دي بصراحه اكتر يعني ولادي بيمتحنوا كده، فبصراحه بصوا انا مش عارفه اصور ومش عارفه اكون متواجده معاكم، فعشان كده قلت انزل لكم بالفيديوهات القمر اللي موجوده عندي ديت. هي فيديوهات حلوه جدا جدا. معايا كام فيديو كده على التليفون، ان شاء الله هنزلهم لكم الكام يوم الجايين دول، يعني من الاخر كده فتره الامتحانات هنزلهم لكم الفيديوهات ديت. كمان عشان خاطر بصراحة بصوا ناس كتير قالت لي هيبقى قناتك بعد ما ابتدت تتعرف وابتدت تكبر ان انا مثلا ما بصورش ما بنزلش، فكل الحاجات دي بصراحة بتنزل من القناة او بتوقع القناة بتاعتي، فعشان كده انا عايزة ابقى متواجدة معاكم. المهم بقى ايه، نقول بسم الله وندخل في الفيديو القمر دوت. بصوا يا بنات، الفيديو ده انا كنت عاملاه في بيت ماما وبابا الله يرحمهم. الناس اللي متابعاني من زمان عارفة طبعا ان انا، بصوا يا بنات، انا بابايا ومامتي متوفيين بقالهم، انا ماما دلوقتي متوفية داخلة في سنتين ونص. ماما توفت شهر 7 وبابا توفى، لا بابا توفى شهر 7 وماما توفت شهر 9. يعني انا ما بين امي وابويا توفوا ورا بعض شهرين وكم يوم، حوالي 5 ايام او 3 ايام. فبصراحة بصوا يعني اخدت كده صدمتين ورا بعض في اقل من شهر وكام يوم. فالحمد لله طبعا. بصوا هو الموت علينا حق طبعا وكل حاجة، بس الفراق صعب. والاصعب يا بنات بجد ان انت تفقدي اغلى 2 عندك يعني في الدنيا في شهرين 2 ورا بعض، يعني فاهميني؟ لما تفقدي والدك ووالدتك في شهرين بس، طبعا دي بالنسبة لك يعني انت كده خلاص اتدمرتي، نفسيتك وحياتك ودنيتك كلها راحت. فالحمد لله طبعا ده قضاء ربنا وانا راضيه بيه. الحمد لله. دايما بصوا، دايما بفتكرهم، انا عمري ما نسيتهم طبعا ولا عمري هنسيهم. دايما بقرا لهم الفاتحه، دايما بروح ازورهم على فكره، دايما بطلع لهم صدقه. فبصوا عشان في ناس كتير دايما، وفي كومنت جالي بصراحه بيقول لي بتقول لي يا هبه، يعني يا ريت تقولي لي، لان انا فقدت بابايا ومامتي برضو ورا بعض وكده، ومش قادره ان انا اتخطى المرحله دي، او ان انا مثلا اعيش حياتي طبيعيه. عايزه اقول لك بصي، حاولي ان انت بقدر الامكان تعملي كل حاجه حلوه توصل لهم في قبرهم. يعني بصي دايما ادعي لهم، دايما تصدقي، دايما اقري لهم الفاتحه. لو تقدري ان انت تروحي تعملي لهم عمره، كل الحاجات دي والله العظيم هتريحك جدا، وهتخلي الحياه تستمر وهتخلي الدنيا تمشي. اصل بصي ما فيش حياة بتقف وما فيش حد بيقف على حد. طبعا عايشين في قلوبنا وعمرنا ما هننساهم، وهم حياتنا، واحنا حاسين اصلا ان من بعدهم حياتنا كلها وقفت. بس خليكي فاكرة كده ان لو انت عندك ولاد، ولادك دول برضو يعني فاهمة يعني هم حياتهم متوقفة على حياتك، فانت لازم تبقي موجودة، ولازم تبقي قوية، ولازم تكملي حياتك، ولازم الحياة تستمر والدنيا بتمشي. فحاولي ان انت بصي، معنى ان انت تعملي لهم كل حاجة حلوة توصل لهم، انت كده عامة هترتاحي. فربنا يا رب يرحم امواتنا جميعا،
وكل واحد فينا فقد امه او باباه او اي حد عزيز عليه، ربنا يرحمه يا رب ويغفر له. وكل واحدة فينا مامتها لسه عايشة كده ومعاها، ربنا يخليها لها يا رب كده. وبجد يا بنات اوعوا تزعلوا اهاليكوا، اوعوا تيجوا عليهم، اوعوا. بصوا اللي عنده امه دلوقتي يحطها يعني فوق دماغه. فبجد ربنا يحفظهم جميعا يا رب ويرحم كل امواتنا، اللهم امين يا رب. ندخل بقى في الفيديو القمر ده كده. وبصوا فيديو حلو جدا جدا، عايزه على الفيديو ده لايكات كتير جدا، عايزه الفيديو ده بصوا يعدي كده. شهيصوني يا بنات، شهيصوني. بحبكم والله العظيم. وبصوا مش عايزه كده اقطع ان انا اتكلم معاكم، فتلاقوني بصوا ان شاء الله هحاول بقدر الامكان الفتره الجايه دي هنزل لكم فيديوهات كتير، لان بجد انتوا بتوحشوني، وبجد انا بتشجع بيكم وبفرح جدا لما بتكلم معاكم. وبصوا لما بكون متضايقه او جوايا كده خنقه ولا اي حاجه، بحس ان انا بجد عايزه افتح اي فيديو عندي واتكلم فيه، ويعني اتكلم معاكم. فبجد بصوا انتوا حاجه غاليه عندي جدا جدا، ربنا يديمكم في حياتي يا رب. بصوا بقى يا بنات، اول حاجه بس بدات اعملها كده ان انا نظفت الرخامات كويس جدا جدا، لان انا بصراحه كنت جايبه ستيكر وكنت حابه ان انا الزقه على الرخام. زي ما انتوا شايفين هي الرخامه بصوا لونين يعني، عند الجزء دوت لون، والجزء اللي هو عند الحوض لون تاني. فانا حبيت ان انا اوحد لون كله طبعا، ومش هروح اجيب بقى رخام واكلف المطبخ والكلام ده كله. طبعا احنا عارفين ان الرخام دلوقتي غالي جدا جدا معدي، فعشان كده انا حبيت اعمل حاجه بسيطه وفي نفس الوقت تدي منظر شيك كده وما تكونش مكلفه عليا. فانا جبت الستيكر. بصوا هو الستيكر حلو جدا على فكره وجميل، بس قبل ما اركبه لازم ان انت تنضفي المكان اللي انت هتركبي عليه كويس جدا. يعني ما ينفعش يكون الرخامات مليانه دهون ومش نضيفه وابدا ان انا اركب عليها الستيكر بتاعي، لا مش هيلزق. وفي نفس الوقت يعني مش نظافه. بصوا عشان اجدد حاجه لازم انضف. مش معنى ان انا هركب ستيكر بقى اقول مش مشكله الرخامات مش نضيفه والزق عليها، لا مش هيكون يعني. بصوا مش هتاخدي النتيجه الصح. فعشان كده لازم ان انت تكوني حاطه كل حاجه على نظافه كده. جبت الوفير بتاعي كده وحطيته، وبدات ان انا اغسل الحوض بتاعي كويس جدا جدا. بصوا هو الحوض عند ماما بروحين يعني، جزء وجزء. بصوا هو ده بيبقى ليه ميزته وعيبه برضو، يعني الحوض اللي هو بيبقى روحين كده او حلتين جنب بعض بيكون حلو ووحش في نفس الوقت. هقولك حلو في ايه ووحش في ايه. هو حلو عشان خاطر ممكن ان انت لو بتغسلي مثلا بدل ما تجيبي المطبقيه بقى وتحطي فيها او تحطي على الرخامه بعد ما تغسلي والكلام ده، لا ممكن ان انت تخلي جزء تشطفي فيه والجزء ان انت التاني ان انت هتغسلي فيه المواعين بتاعتك. بس الوحش فيه ان الحله بتكون صغيره، وانا ما بحبش بصراحه الحله الصغيره. انا بحب بص الحله الكبيره كده الشرحه اللي بصي تاخد معايا كل المواعين. فانت حابه تجيبي يعني الحوض دوت تمام، حابه ان انت زي كده بتحبي الحوض الكبير الواسع، لا يبقى ده مش هيكون عملي معاكي. يعني العملي اكتر الحوض الكبير بصراحه، لان انا قبل ما اجدد في المطبخ بتاعي بصراحه كان عندي الحوض صغير، فكنت بعاني من الموضوع ده، ما كنتش بحب ابدا ابدا اغسل فيه. لكن الحوض الكبير كده بحس ان هو بياخد المواعين وبيبقى حلو قوي قوي في غسيل المواعين. بصوا بقى زي ما انتم شايفين غسلت الحوض كويس جدا والرخامات، ولازم تغسلي الرخامات كويس جدا. بصوا انا عندي نظافه الرخامات لما الاقيها كده بتلمع، وغير انها بتلمع بحس كده ان هي ناعمه. انا بصوا من اكتر الحاجات اللي بحب اغسل بيها برضو الرخام بتاعي هو الكرور يا بنات. انا بحب الكرور جدا على فكره. في ناس كتير قالت لي بصي هبه الكرور مش صحي، وفي نفس الوقت برضو يعني بيخلي عمر الرخام عندك ما يبقاش طويل، ان هو بيعمل زي تشققات كده في الرخام او يعني بيبوظ الرخام. بس انا بصراحه لا، انا عمري ما لاحظت كده. انا بصوا من ساعه ما عملت الرخام، من ساعه اصلا ما اتجوزت وانا بغسل الرخام عندي بكرور. فلا انا شايفه ان الكرور من اكتر الحاجات اللي بتنظف معايا جدا جدا، خصوصا يا بنات الكرور الابيض اللي هو الابيض العادي. بس طبعا هو دلوقتي في منقطع على الكروريكس دوت والحاجات دي كرور. ففي انواع كتير تاني ممكن انت تجيبيها برضو حلوه وشغاله معاكي. وممكن تجيبي اللي هو السايب من اي بتاع منظفات. انا بصراحه احيانا كتير بعمل كده، بملى علبة عندي كده وبخليها لغسيل الحوض الرخامات الحاجات دي كلها. بمسح بيها الارضيات بتنضف جدا جدا. انا اصلا بحب ريحه الكرور قوي على فكره، ومحدش يضحك عليا ومش عارفه مين زيي. بصوا انا اصلا بني ادمه غريبه، انا بحب ريحه الكرور، ريحه التنر، ريحه البنزين، كل الحاجات دي بحب ريحتها قوي يا بنات. وبصوا مش عارفه في حد اللي زي كده ينزل يقولي في الكومنتات بتحبوا الروائح دي ولا لا. بصوا هنا كده كنت جايبه الستيكر ده، هو ما كانش غالي تقريبا، كان عامل يا بنات 35 جنيه، كان 3 متر يعني الرول الواحد
كان ب35 جنيه. كان 3 متر. بس بصراحة ظبط معايا الرخامات كلها وكان حلو جدا جدا على فكرة. بصوا انت هتشوفوا الشكل النهائي مش هتعرفوا المطبخ، يعني انتوا شفتوا المطبخ اول ما دخلت لكم كان منظره عامل ازاي، ودلوقتي المنظر اختلف 360 درجة. عايزة اقول لكم ان انا بصوا يعني انا اللي قاعد في البيت عند ماما دلوقتي اخويا واختي، هم اصغر مني ومش متجوزين، فكانوا بقى ايه، انا كنت الفترة دي بصراحة قاعدة معاهم وكده. فبصوا هم ما كانش اصلا مصدقين شكل المطبخ اتحول ازاي وبقى شكله عامل ازاي. بجد انا غيرت لها من مطبخ لمطبخ تاني خالص. فبصوا بحاجات بسيطة جدا جدا انت ممكن تجددي وتغيري وتظبطي حاجات كتير في المطبخ وبتكلفة بسيطة جدا والله العظيم يا بنات. بجد بصي لو عندك كده بجد اي حاجة متبهدلة في المطبخ عندك وعايزة تغيريها، اقعدي كده فكري، هاتي من على اليوتيوب افكار. بصي ادخلي كده اعملي سيرش، ابحثي دوري، انزلي اشتري. حتى لو ما معكيش دلوقتي مثلا ان انت تجددي في المطبخ مثلا مره واحده بتكلفه واحده، ممكن كل فتره تجيبي حاجه كده في المطبخ جديده وتسيبيها ما تفرشهاش، وتعالي كده مثلا تكوني جمعتي اكتر من حاجه وظبطي بقى المطبخ وفرشي ونضفي وروقي. والله يا بنات فعلا الحاجات دي بصوا لو حتى بنتعب واحنا بنعملها، بس صدقوني احنا بنعملها بحب، بنعملها بحب كده وبعدين بتريحنا. يعني لما بتغيري كده حاجة في المطبخ او في الشقة عموما يعني بتحسي براحة نفسيا كده. احنا طبعا بصوا بيجي علينا كلنا ها، وخصوصا انا بيجي علينا فترات فعلا بيكون النفسية معانا تحت الزيرو. فانا من النوع اللي انا بصراحة لما بكون مكتئبة او متضايقة او مخنوقة بحب اغير اي حاجة عندي في البيت. بجد بجد بيفرق جدا جدا معايا في النفسية. واكيد طبعا انتوا كلكم زي يعني بصوا احنا عامة بنات او ستات بنحب ان احنا نجدد ونغير في نفسنا بقى، في شكلنا، في بيتنا، في كل حاجة كل حاجة. فتلاقونا كده بصوا بنتجنن مرة واحدة كده ونطلع بأي حاجة. فعايزة اقولك ان احنا نتجنن في بيوتنا احسن ما نتجنن في اي حاجة تانية، فاهميني؟ فشوفي كده ايه اللي عندك فعلا في البيت متبهدل متلخبط كده، عايزة تجدديه، عايزة تظبطيه ظبطيه، ما تحرميش نفسك من اي حاجة خالص. يعني انا بجد اتبسطت من الكومنتات برضو اللي جات لي وقالت لي يا هبة لما سألتكم في الفيديو اللي فات ان انا مثلا افرش الحاجات دي ولا اخليها على رمضان، بصوا انتوا اجمعتوا ناس كتير بصراحة بعتت لي وقالت لي لا يا هبة افرشي وعيشي، الحياة مش مضمونة محدش ضامن هيعيش لبكرة. فعلا انتوا كلامكم صح على فكرة. وانا والله بصوا عايزة افرش دلوقتي قبل كمان شوية، بس انا مستنية بس ولادي ان شاء الله يخلصوا امتحانات واطمن كده عليهم. وبصوا هشقلب الشقة عندي، هتشوفوا فيديوهات عمركم ما شفتوها. بجد بصوا انا اصلا مش راضية عن حاجات كتير عندي في البيت، في حاجات كتير عايزه اتخلص منها، في حاجات كتير عايزه اظبطها، في حاجات بصوا في سجاده عايزه تغسل، في حاجات كتير قوي قوي هعملها معاكم ان شاء الله. فادعوا لي كده بس نخلص من الامتحانات ومن جو الامتحانات. بصوا يا بنات انا جالي سؤال من متابعه عندي بتقولي يا هبه يعني كلميني عن تجربتك في السواقه، لان هي راحت اتعلمت السواقه بس للاسف هي خايفه ان هي تطلع بالعربيه او تمارس السواقه. فانا عايزه اقولك بصي طول ما انت خايفة مش هتسوقي، طول ما انت خايفة عمرك ابدا ابدا ما هتطلعي وتتجرئي وتسوقي وتنزلي في وسط العربيات وتروحي وتيجي بالعربية. جمدي قلبك وانزلي، جمدي قلبك وانزلي. بصي انت مش اتعلمتي يبقى تمام، لكن طول ما انت خايفة ان انت تمارسي السواقة، وخصوصا عايزة اقولك على حاجة، السواقة ممارسة يا بنات. يعني الناس اللي بتتعلم السواقة وعايزة تسوق وعايزة تنزل وتتعامل لازم تمارسي. يعني بصي ما ينفعش ان انت تفضلي قاعده وتقولي انا خايفه، لا، يبقى انت كده عمرك ما هتسوقي. انا كنت زيك على فكره، انا اول ما اتعلمت السواقه كنت يعني بصي ببقى خايفه جدا، خايفه انزل، خايفه اروح اخري كده امشي خطوتين ولا لا مش عايزه، فاهماني؟ لكن بصراحه حسيت ان انا جمدت قلبي وبدات ان انا امارس. الممارسه بتخليكي ان انت تبقي كويسه والخوف اللي عندك بيروح تماما. فانت عشان تقدري ان انت تسوقي كويس انزلي اتعاملي روحي تعالي، فاهمه؟ لكن ما تفضليش خايفه وقاعده وتقولي لا انا مش هسوق، لا، جمدي قلبك وانزلي وسوقي. بصي انزلي في الاول كده اماكن قريبه منك، يعني مش شرط ان انت تبقي مثلا تطلعي دائري او تروحي في طريق سريع والكلام ده كله، لا، حاولي تتعاملي يعني بالعربيه في المكان يكون مثلا يعني ما فيهوش زحمه كتير، فاهماني؟ لكن بعد كده حاولي ان انت يعني النهارده مثلا انا همشي بيها في مكان ما فيهوش زحمه، بكره همشي في مكان يعني فيه زحمه شويه، بعده هحاول اطور من نفسي. انت فاهماني؟ يعني تحسي كده ان انت طول ما انت بتمارسي وبتطوري من نفسك، لكن طول ما انت خايفه
عمرك ما هتسوقي على فكرة. انا كنت زيك والله، واول مرة عايزة اقولك طلعت كوبري عالي كده كنت مرعوبة، بس جمدت قلبي وطلعت، فاهماني؟ لكن طول ما انت خايفة لا، انا منصحكيش ابدا. لان الناس اللي قلبها ضعيف دول صعب ان هم يسوقوا على فكرة. السواقة بتبقى، بصي، هي السواقة عموما محتاجة حاجتين اتنين بس، اللي هما التركيز. لازم تبقي مركزة جدا جدا وانتي سايقة طبعا، عشان يقدر الله يعني تروح اي مكان بالسلامة. لكن ما ينفعش اكون انا مثلا مش مركزة ويحصل اي حاجة يقدر الله، لا. والحاجة التانية لازم يكون قلبي جامد، يعني اجمد قلبي كده واركز وادوس بقى في اي مكان، فاهماني؟ لكن طول ما انت خايفة لا، مش هتعملي اي حاجة خالص. فانا حبيت بس ارد عليكي من خلال الفيديو. ونرجع بقى للفيديو القمر ده، عشان انا حاسة ان انتوا هتضربوني دلوقتي عشان ما اتكلمتش في اي حاجة تخص الفيديو. بصوا بقى، هنا كنت جايبة بعض مشتريات برضو مع الستيكر كده. كنت جايبة الصفاية بتاعت المعالق ديت، وكنت جايبة ليد وكنت عايزة اركبه، وكنت جايبه شويه حاجات. بس بصراحه ما كنتش جايبه اللزق اللي هو بتاع الليد ده. بصوا يا بنات، اللي انا لزقت بيه عندي، فانا ثبته كده عادي خالص بمسامير. بس عايزه اقول لكم ان في ناس سالتني برضو انا لازقه الليد بايه. هي ماده كده بتتجاب من عند اي موان، تحفه يا بنات، تحفه تحفه تحفه. هي تقريبا بصوا انبوبه كده، بصوا هي زي حاجه سايله كده في انبوبه، تمام؟ ومعاها كده سبراي. بس بجد يا بنات بتلزق بطريقه مش قادره اقولك، يعني صعب ان انتي اصلا تفكي. يعني انا لو اشده مش هيتفك برضه، فاهميني؟ حلوه قوي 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 بصراحه. هي ب120 تقريبا كنت جايباها. وكنت جايبه كمان بصوا المنظم بتاع الشاي والسكر والقهوه دوت. يعني جبت حاجات كده بسيطة برضو، قلت يعني اغير كده من الحاجات اللي كانت موجودة. زي ما قلت لك ان احنا بصوا لو حابين نغير في المطبخ بنجيب حاجات بسيطة جدا، ومش شرط نجيبها مرة واحدة. بس كل الحاجات دي والله يا بنات بتفرق جدا جدا في نفسيتنا. عايزة اقول لكم كمان على حاجة يا بنات. بصوا بقى، عارفين الفترة طبعا انا غبت عنكم تقريبا شهرين او يمكن اكتر، بس عايزة اقول لكم ان الفترة دي اكتشفت حاجة بجد يعني بصراحة. بصوا حلوة قوي قوي، اللي هي ان في ناس كتير كتير فعلا بتحبني وبتتابعني في صمت. هي بتتابعني في صمت، مش بتحب، بصوا هي مش بتحط كومنتات، بس بتحط اللايك وبتشوف الفيديو وبتحبني وبتتشجع بيا وكل الحاجات ديت. بس الفترة اللي انا غبت عليكم فيها دي، الناس دي بقى خلاص طلعت وخرجت بقى كده عن صمتها، وحطت لي بقى كومنت عشان تسأل عليا وعشان تطمن عليا. فبجد ربنا يخليكم ليا يا رب ويديمكم في حياتي. انتوا امارات على فكرة، وانا بحبكم جدا جدا والله العظيم. عايزه اقول لكم ان انتوا عوض ربنا ليا بجد والله العظيم. بصوا يا بنات، انا بفرح قوي قوي لما الاقي كده حد بيقول لي كلمتين كده في كومنت حلو بيفرحوني بيهم. يعني مش قادره اقول لكم انا ببقى مبسوطه قد ايه. فربنا كده بصوا، كل حد فيكم قال لي كومنت فرحني بيه، شجعني بيه، دعمني بيه، ربنا كده يا رب يفرح قلبه ويجعله في ميزان حسناته، اللهم امين. انتوا امارات على فكره، وانا بجد والله العظيم بصوا انا اصلا ما تخيلش حياتي من غيركم. انتوا فعلا ناس طيبين جدا جدا والله العظيم. ناس ما تعرفونيش غير من خلال شاشه، يعني من خلال كده حديده، بس بتحبوني من قلوبكم، بتحبوني من غير مقابل، بتحبوني من غير ما تكونوا مثلا بتضربوني في ظهري. انتوا فاهميني؟ فربنا يديمكم في حياتي يا رب العمر كله، ويديمني انا كمان في حياتكم، عشان انا عارفه ان انتوا بتحبوني وانا كمان بحبكم قوي على فكره. بصوا بقى، هنا كده كنت خلصت خلاص البوتاجاز القمر بتاعي. بصوا خليته بيبرق كده يا بنات، بيبرق بجد. الفيديو حلو جدا ومشجع، وان شاء الله كده هيشجعك ويخليكي تقومي كده بصي تشقلبي المطبخ بتاعك. جيت انا بقى على الارضيه وبدات كده ان انا جبت المقشه ورميت بقى شويه وفير في الارض كده، وشويه ميه. بصوا بالمقشه بقى وقعدت بقى ادعك في الارض، لان فعلا هي كانت متبهدله مش هكدب عليكم. بصوا هو الفواتح في السيراميك بتكون حلوه بصراحه. انا بحب الالوان الفواتح جدا في السيراميك، وخصوصا الارض. يعني بحب السيراميك اللي على الارض غير عندي في البيت. يعني انا بصراحه عاملاه البني بيبهدل مني جدا على فكره، ودايما بتحس ان في زي عفره كده عليه، حتى لو لسه مسحه على فكره. لكن لو انت مثلا بتوضبي شقتك او لسه عروسه جديده وبتختاري السيراميك بتاعك، لا، اعملي فواتح من غير ما تفكري. بس ما تعمليش ابيض، اعملي البيج. البيج حلو جدا على فكره. ومش بحب برضو ان انت تعملي الحاجات اللي هي ناعمه، يعني فاهماني؟ لا، في الرخام وفي السيراميك اللي هو بيبقى فيه خشونه شويه، ده بيبقى تحفه بصراحه. بصوا هنا بقى المنظر النهائي والشكل النهائي. بامانه يا بنات، المطبخ دلوقتي زي اول مره دخلته،
لا صح. يعني اول ما دخلته كده ما كانش نضيف كده، وكان متبهدل وكل حاجه في مكان ومفيش تنسيق ومفيش اي حاجه خالص. لكن انا حطيت بصمتي، وانا لما احط بصمتي في مكان بتتحول 360 درجه. على فكرة أنا مش مغرورة، بس أنا عارفة قيمتي يعني، فاهميني؟ لا بجد يا بنات، قولوا لي إيه رأيكم. والحمد لله فعلا، طبعا أنا حاسة إن الحمد لله غيرت فعلا من المطبخ يعني بنسبة 360 درجة. فعلا بصوا، هي يعني أفكار كده بتحطيها في دماغك وتنفذيها. لكن في ناس بقى بصوا، يلا أنا مش مشكلة هغسل شوية المواعين وأصفيهم وأحطهم ولمع الرخامات وشكرا، واقفل النور واطلع بره مطبخي. لا انا مش كده على فكره خالص. حتى من قبل ما افتح القناه انا كنت بحب ان انا اجدد واحط حاجه جديده، انظم اظبط، فاهميني؟ بس طبعا انتوا شجعتوني ان انا اعمل الحاجات دي. بحبكم جدا جدا، ومستنيه رايكم في الكومنتات، ومستنيه رايكم كده تقولوا لي ايه رايكم في المطبخ القمر ده. بصوا الليد بقى فظيع فظيع بجد. لو عندك مطبخ كده هاتي ليد وحطيه، فعلا بيفرق جدا جدا في الاضاءه وفي الشكل على فكره والله العظيم. لو تولعيه كده وانت بتعملي مثلا كوبايه كده نسكافيه، كوبايه قهوه بالليل كده يا بنات على الجو الرومانسي ده، تقعدي كده لو مطبخك كبير تتغدوا فيه تتعشوا فيه. في ناس بيبقى مطابخها كبيره وبتحط ترابيزه بقى وبصوا حاطين اكلهم شربهم كل حاجه بيبقى في المطبخ. فبجد بجد المطابخ دي بصوا يعني اذواق كده، ولازما كده تقعدي وتظبطي كده وتنضفي وتخلي كده مطبخك بيبرق. عايزه كده مطبخك بيبرق. بحبكم جدا جدا جدا، وربنا يخليكم ليا يا رب، يديمكم في حياتي العمر كله. انتوا امارات امارات امارات. انا مش عارفه اقول لكم ايه والله العظيم، غير اني فعلا ربنا يديمكم في حياتي العمر كله. عايزه اقول لكم ان السجاده دي كنت شاريها، كانت جديده برضو. كانت تقريبا ب 250 جنيه، بس كانت حلوه جدا جدا، من ماك على فكره. بس كده هو ده الفيديو بتاعي النهارده. لو عجبك بقى كده انزلي حطي لي اللايك القمر والكومنت. بحبكم جدا جدا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.